السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديل ليكونومي مونيتير اي فينانسيير بارتي الرابعة والأخيرة في هذا الموديل. في هذا الموديل إن شاء الله غادي نشوفو اون بارتي مهمة اللي غنشوفو فيها اون انتروديكسيون على بوليتيك مونيتير، شناهي هي السياسة اللي كتنهجها. غنشوفو جوج الأنواع، لا بوليتيك دو رولونس والنوع الثاني لا بوليتيك دو ريغور، ونشوفو الفرق بيناتهم. ورابع حاجة غادي نشوفوها كي سون لي ليميت de la politique monétaire. Donc هاد فيديو مهم، ما ننساش تابونا في لاشين يوتيوب كتشجع لينا وعلى المجهودات. جيب ورقة وستيلو كما ديما ويلا نبداو على بركة الله. دونك اول حاجة غادي نبداو بها هي واحد لانتروديكسيون على بوليتيك مونيتير. هنا الدور تاع ليطا، الدور تاع الدولة، جوج لي زيكول كيشوفوه من نظرية مختلفة وطريقة مختلفة بالنسبة ليكول ليبرال و ليكول كينيزيان. بالنسبة للليبرال تيقولوا لنا بلا l'État ne doit pas influencer sur marché ou l'activité économique، يعني الدولة ما عندها حتى شي دخل في السوق ولا في لي زاكتيفيتي اللي كدور عندنا في الاقتصاد تاعها، وإنما الدولة عندها دور آخر اللي هو assurer les missions régaliennes بحال ليطا جوندارم، لا بوليس، لا جوستيس. يعني الدور تاع ليطا هو تحقيق الأمن والدفاع على التراب الوطني والعدالة. بينما les keynesiens عندهم نظرة أخرى اللي هي l'État doit appuyer sur les instruments politiques conjoncturels، يعني l'État خاصها تدخل في الاقتصاد وتحاول ما أمكن faire face au chômage، تأثر لينا على الشوماج نقص منه، وكذلك بالنسبة للانفلاسيون حتى هي تخلي لنا دي بخي موين. دابا غادي نشوفو quelles sont les actions d'État qui utilisent des instruments pour atteindre 4 objectifs. يعني الدولة كتحاول ما أمكن دير دي انسترومون باش تحقق 4 لي زوبجيكتيف: لا كرواسونس ايكونوميك، شوماج، لانفلاسيون و ليكسبورتاسيون و لي زامبورتاسيون. وهاد لي زوبجيكتيف 4 كيتمثلوا لنا في الكاري ماجيك، بحيث اي دوله كتحاول ما امكن يكون عندها واحد طول كرواسونس اكثر من 6%، لي زيكسبورتاسيون لامبورتاسيون يعني البالونس كوميرسيال يكون اكثر من 4%، كذلك الطول دانفلاسيون يكون ما امكن قريب للصفر، وايضا الشوماج يكون صغير ما امكن قريب للصفر. هادو هما لي زوبجيكتيف اللي كتلعب عليهم الدوله وكتحاول ما امكن باش تحققهم في نهايه العام. دابا غنشوف كي سون لي بوليتيك ايكونوميك مونيتير اشنو كيعنيو واشنو هما. لا بوليتيك هما لانسومبل لي ديسيزيون ديسبوز دو البنك المغرب بور كونترولي لا ماس مونيتير ويأثروا لنا على لانفلاسيون والشوماج. حينتاش الا بغينا نقصوا من الشوماج ولا نقصنا من الشوماج، هذا كيعني بانه غادي يتزادوا لي صالير والناس غادي يوليو عندهم واحد البوفوار داشا. هذا بحد ذاته غادي يأثر لنا على لا دوموند، حيت تولي دوموند كبيره على لي بيان سيرفيس، ولي زونتربريز غادي يلتجؤوا انهم غادي يزيدوا لي بري، وهنا غنطيحوا في مشكل تاع لانفلاسيون. وفي الجهه المقابله الا تزاد عندنا لو شوماج، يعني الناس ما عندهمش خدمه، هذا كيأثر بلا ما عندهمش ان صالير وما عندهمش ان بوفوار داشا. كذلك بالنسبه لا دوموند غادي تنقص، حاجه طبيعيه حينتاش ما كاينش واحد الطلب على لي بيان سيرفيس، ولي بري غيحاولوا ما امكن يبقاو ستابل ولا ينقصوا. دونك فاش كنتهناو الشوماج كنطيحو في الانفلاسيون، وكذلك العكس. لا بوليتيك مونيتير هي كتحاول ما امكن تكومباتري هاد لي دو بروبليم. يعني on va avoir un taux de chômage, on peut avoir un taux de chômage faible et des prix stables. ميمكنش on peut pas avoir. هذا كتبين لنا لا كورب دو فيليبس، بحيث كل ما هبط لو طو دانفلاسيون كيزيد لو طو دو شوماج، وكذلك العكس، إلا نقص عندنا لو طو دو شوماج كيتزاد لو طو دانفلاسيون. قلنا الدولة كتنهج، البنك المغربي كتنهج جوج لي بوليتيك، بوليتيك دو رولونس و بوليتيك دو ريغور. حنا غادي نشوفو بالضبط اش كيعنيو. بالنسبة لا بوليتيك مونيتير دو رولونس، كتحاول البنك المغربي ما أمكن تباس دو شوماج، تنقص من نومبر دي شومور عن طريق لوغمونطاسيون دو كرواسونس ايكونوميك. كتحاول ما أمكن تكومباتخي الشوماج وتزيد في لا كرواسونس، هادشي كله عن طريق
لا كرياسيون مونيتير يعني تكريي د لا موني اللي كدور في ليكونومي، ولكن كاين مشكل نقدروا نطيحوا في لانفلاسيون ولا يقدر يكون عندنا واحد ديزيكيليبر في لا بالونس كوميرسيال تاعنا. اما بالنسبه لا بوليتيك مونيتير دو ريغور، كتنهج الدوله كتحاول ما امكن تمينيميزي لانفلاسيون ولا تكونتروليها اترافير لا كونترولي لا كرياسيون مونيتير، ولكن هذا تيحط لنا مشاكل، نقدروا نطيحوا في لو شوماج ولا في واحد ليكونومي كتبقى ستابل، ما كتكونش واحد الكرواسونس ايكونوميك. قلنا الدوله باش يكون عندها دي زوبجيكتيف فينال ضروري خاص تلعب على دي زوبجيكتيف انترميديير اللي هما اون ايفوليسيون ريزونابل دو لا ماس مونيتير، يعني خاص لا ماس مونيتير تزاد بواحد الطريقه بشويه، وكذلك الطو دانتيغي يكون موين، وكذلك لو طو دو شونج. يعني الى حققنا هاد ثلاثه لي زوبجيكتيف انترميديير فانه كتحققوا لنا لي زوبجيكتيف فينال الاخرين، لي بري ستابل، لا كرواسونس، لو شوماج. هادو سو سون دي زوبجيكتيف انترن زعما بالنسبه للمغرب، ولا بالونس كوميرسيال متعلق اكستيريور متعلق بالبلدان الاخرى. غير باش تفهموا اشنو لوبجيكتيف تاع هذا الفيديو، الا درنا دي زانسترومون دو بوليتيك مونيتير اللي كان نحققوهم كل نهار، هادو غادي يعاونونا باش نحققوا لي زوبجيكتيف انترميديير اللي كل شهر، وبالتالي غادي نحققوا دي زوبجيكتيف فينال اللي كل عام خاصنا نشوفوا ما امكن نطلعوهم. دابا نبداو لي زانسترومون دو بوليتيك مونيتير انترن. نبداو بالاول انترن. كاين الانسترومون الاول اللي كنخدموا عليه هو لي زوبيراسيون برينسيبال. اش كنعنيو بهم؟ بالنسبه لهاد لوبيراسيون برينسيبال كتكون واحد العلاقه ما بين بنك المغرب ولي بنك كونفونسيونيل. لي ميناج ما داخلينش ولي كليو ما داخلينش في هاد العلاقه، غير ما بين بنك المغرب و لي بنك. يعني الا كان واحد نقص في ليكونومي، لا بنك سنترال كتعطي البنوك الاخرى ان كريدي تاع مثلا مليون بواحد لو طو 2.25%، وبنك المغرب كتاخد دي غارونتي دي تيتر كون غارونتي، ومن بعد لا بنك كونفونسيونيل كترجع ليه فلوسها، وبنك المغرب كترجع ليه لي غارونتي اللي عطاتهم. هذه هي لوبيراسيون برينسيبال. يعني هادشي اش كيعاوننا باش نانجيكتيو ولا نغوتيغيو، يعني نزيدو لا ماس موندير ولا نقصوها في واحد المده تاع 7 ايام اللي كتخلينا باش نكونتروليو مزيان لا ماس مونيتير اون سيركيلاسيون. وهاد العمليه سميتها اون بونسيون ليفري. دابا غنشوفو في الجهه المعاكسه، الا كانت اون ليكيديتي بزاف، كانت الفلوس كبير عند لي بنك، بنك المغرب كتقول لي اجي نخبي عندي هادوك الفلوس مده 7 ايام بواحد لوطو تاع 1.75%. اون فوا كدوز ديك 7 ايام، بنك المغرب كترجع لي بنك فلوسها بلوس دي زانتيغي. فهاد العمليه هادي ما تكونوش دي غارونتي، حيتاش البنك المغرب هي البنك الكبيره وكنثيقو فيها كاملين، وهاد العمليه سميتها ديبو ابلون. دونك اللي كيميز هاد العمليه هي لا دوغي دو 7 جور، 7 ايام، كتعاوننا باش كنكونتروليو لا ليكيديتي. كانت كثيره بزاف كنقصوها، كانت قليله كنزيدو لا ليكيديتي. دابا النوع الثاني هما لي زوبيراسيون دو ريغلاج فين. كنعلمهم ils sont effectués de manière ponctuelle pour une durée inférieure à 7 jours. قبيله شفنا واحد الدوري تاع 7 ايام، دابا العكس تاعهم، غير هو تيكون واحد الدوري من يومين حتى ل 6 ايام. نفس الطريقه، غير لا دوري هي اللي كتنقص، كتعاوننا باش نكونتروليو مزيان لا ماس مونيتير اللي كاينه. الا كانت ناقصه كنانجيكتيو لا ليكيديتي اترافير لي بونسيون ليفري، يعني بنك المغرب كتعطي دي كريدي لي بنك كونفونسيونيل. اما في الطريقه الاخرى، الا كانت عندنا لا موني كثيره بزاف، فانه كنلجؤوا للطريقه الاخرى اللي هي روتيري دو لا ليكيديتي. يعني لي بنك تيعطيو بنك المغرب يخبيو فلوسهم عندها، كيسموا دي ديبو ابلون. وهنا بالنسبه للوطو تيبقى نيغوسيابل ما بين بنك المغرب ولي بنك الاخرين. كذلك نفس الشيء بالنسبه لي فاسيليتي بيرمانونت ا لينيسياتيف دي بنك. ايه هو il s'agit des avances au dépôt à 24 heures، يعني في 24 ساعه
نقدروا نزيدوا لا ليكيديتي ولا نقصوها. كنزيدوها كيسموا ديزافونس 24 اور، ولكن لوطو تيكون 3.25%. قد ما قلات المده كيزيد لوطو. والعكس الا كنغوتيغيو لا ليكيديتي، هاد العمليه سميتها دي فاسيليتي دو ديبو 24 اور، ولوطو تيكون 2.25%. دابا هنا بالنسبه نوع اخر لي زوبيراسيون ا لونغ تيرم ولا لي زوبيراسيون سواب دو شونج، اللي هما كنبيعو ولا كنشريو الدرهم واحد المده كبر من 7 ايام. كنزيدو لا ليكيديتي الا كانت ناقصه، كنانجيكتيو اترافيغ لاشات تاع الدرهم، كنشريو الدرهم وكنحطوه في الاقتصاد تاعنا، اللي هادشي اللي تيخلي لا ماس مونيتير كتزاد. وفي الجهه المقابله الا كانت لا ليكيديتي كبيره بزاف، كنغوتيغيوها اترافيغ اننا كنبيعو الدرهم وكنخليو لا ماس مونيتير تنقص باش ما تكونش اون كرياسيون مونيتير كبيره بزاف. والطريقه الاخرى هي لي زوبيراسيون ستركتوريل ولا لوبن ماركت. لوبن ماركت هو لاشا ولا فونت دي تيتر. الا كانت عندنا لا موني قليله، كنانجيكتيو لا ليكيديتي اترافيغ لاشا دي تيتر، وكنشدو عليهم دي فلوس، وكتزاد عندنا لوغمونطاسيون دو لا ماس مونيتير. وفي الجهه المقابله كنقصو الفلوس الا كانت كبيره بزاف اترافيغ اننا كنبيعو لي تيتر. هادشي تيخلي لا ماس مونيتير تنقص وتبقى ستابل. العامل الثاني هما لي طو اون فيغور. لو طو اون فيغور اللي هو 2%. كنشوف بنك المغرب الا كتاوغمونطي لو ريزيرف اوبليغاتوار، ملي كتخلي 3% بوغ روتيري لا ليكيديتي، يعني باش ما تخليش الناس ياخدو كريديات بزاف، كيوليو عندنا موان دو كريدي. وكتنقصو كنقص طو اون فيغور مثلا 1% بوغ انجيكتي لا ليكيديتي، يعني باش كتشجع الناس باش تياخدو كريديات اكثر، كتزيد لا ماس مونيتير. هذا تيبقى عند بنك المغرب. دونك هنا كنلخصو هادشي كامل اللي شفنا. الا كان عندنا اون سو ليكيديتي، هذا كيسبب لينا اون فابل كرواسونس ايكونوميك وكيسبب لنا الشوماج. دونك كنلتاجئو لا بوليتيك دو رولونس اللي من خلالها كتاوغمونط لنا لا ماس مونيتير وكنقصو لي طو دانتيغي. هذا كيعاوننا باش كتكون عندنا واحد اون كرواسونس ايكونوميك مزيانه وكنكرييو د لومبلوا. في الجهه المقابله الا كانت عندنا اكسيدون دو لا ليكيديتي، فلوس كاينه بزاف، هذا غادي يسبب لنا انفلاسيون. دونك خاصنا نطبقوا لا بوليتيك دو ريغور اللي هي baisse la masse monétaire et augmenter les taux d'intérêt. وهذا الشيء كينتج عليه une stabilité des prix. و les opérations اللي شفنا le politique de relance، شفنا les avances à 7 jours اللي هما ce sont des opérations principales. وفي الطريقة الجهة المقابلة دي reprises، يعني les banques conventionnelles كيخبيو فلوسهم في la banque centrale. شنو كذلك les avances à moins de 7 jours، les avances à 24 heures، les swaps de change، l'achat des titres ou la baisse du taux de réserve. وفي الجهة المقابلة يعني غير العكس تاعها la politique de rigueur، كاين les reprises à 7 jours، les reprises à moins de 7 jours، les facilités de dépôt à 24 heures، les ventes de dirhams et l'open market fondeur يعني la vente des titres. واخيرا اللي شفنا هي لو هوس دو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار. دونك هادو هما جوج بوليتيك اللي كتنجم الدولة، اما اون بوليتيك دو رولونس ولا بوليتيك دو ريغول على حساب الدولة. وهنا في المغرب عندنا دي بري مزيانين. دونك لا بوليتيك اللي كتنجم الدولة هي لا بوليتيك دو رولونس، كتحاول ما امكن تحيدنا للشوماج، حيت هو المشكل اللي كتعاني منه المغرب حاليا. نسبة البطالة كبيرة، يعني كنقصوها عن طريق لا بوليتيك دو رولونس. دابا نشوفو كي سون لي انسترومون ا اوبجيكتيف اكستيرن ما بين المغرب والعالم الخارجي. الا كانت عندنا مثلا ان اورو كيساوي 10 درهم، ولات ان اورو كيساوي 20 درهم، تزادت الفلوس. يعني هذا كيساوي بلي الدرهم كتعطينا 0.01 اورو، وكان 0.1 ودابا ولا 0.05. يعني الا تزادوا لي بري لو طو دو شونج كينقص، يعني بلاص ما كانش كتشري
برودوي واحد ب7.1 دابا عندك حق تشري جوج البرودوي. هذا كيشجعنا لي زيكسبورطاسيون، حنا كنكسبورطيو بزاف ولي زامبورطاسيون تينقصوا، ولكن تيبقى مشكل ريسك دانفلاسيون امبورتي حيتاش لي بري كانوا ب10 دراهم ولاو 20 درهم. هذا هو المشكل. في الجهه المقابله كان 1 اورو كيساوي 20 درهم ومن بعد ولا كيساوي غير 10 دراهم، يعني بلاص ما كان تيطيح علينا غالي دابا ولا كيطيح رخص شويه. هذا كيشجع لي زامبورطاسيون كنامبورطيو بزاف كنميتريزيو الانفلاسيون، ولكن الا كانوا لي زامبورطاسيون كتر من لي زيكسبورطاسيون كيكون عندنا واحد ديفيسيت au niveau de la balance commerciale. دابا نشوفو لي ليميت اشنو اللي كيحد لينا من هاد البوليتيك مونيتير اللي ما كيخليهاش تمشي مزيان. أه نشوفو اولا بالنسبه لا بوليتيك دو رولونس. بالنسبه لا بوليتيك دو رولونس الليميت الاولى اللي كاينه هي اون ريسك دانفلاسيون. علاش ريسك دانفلاسيون؟ حيتاش لا بوليتيك دو رولونس كتانسيستي 100% sur لا بيس دو دانتيغي. يعني الا نقصنا الطون دانتيغي الناس غادي يوليو ياخدو بلوس دو كريدي وبالتالي غتزاد لا كرياسيون مونيتير. ولكن الا كانت هاد لا كرياسيون مونيتير كبر من البي اي بي كتر من الاقتصاد تاعنا فانه هذا غادي يسبب لنا اون انفلاسيون. دونك مزيان تكون اون كرياسيون مونيتير، ولكن الا كانت كتر من الاقتصاد تاعنا غتسبب لنا انفلاسيون. ليميت الثانيه هي اون تراب على ليكيديتي. اش كنعنيو بإون تراب؟ يعني الا نقصنا لي طو دانتيغي ماشي مزيانه، ني با فافورابل بور لي زاجون باش يديبوزيو فلوسهم في البنكه، يعني ما تكونش اون سبيكولاسيون. وقلنا بلا لي ديبو فون دو الكريدي، يعني الا ما كانوش لي ديبو ما غاديش يكونوا لي كريدي. ليميت الثالثه هي لي فويت دي كابيتو. يعني الا نقصنا لو طو دانتيغي ما غاديش ناخذ عليهم واحد الربح كتير، يوليو با رونطابل بور لي زاجون، وهذا غادي يخليهم باش يديبلاسيو فلوسهم ويمشيو لي بنك اجنبيه ولا المهم فويت دي كابيتو يا من الداخل يا من الخارج. وكاع إلا بغينا نسولفيو بوغ ريزودغ سو بروبليم اون دوا اوغمونتي لو طو دانتيغي. وهنا يعني إلا هبطنا بزاف مشكل، إلا طلعنا بزاف مشكل، وهذا كيسبب اون ليميت. دابا نشوفو لي ليميت بالنسبة لا بوليتيك دو ريغور. الليميت الأولى هي اون ريسك دو ستاغناسيون ايكونوميك، يعني ليكونومي كتبقى إما فيكس ولا قل. عنداش لوغمونطاسيون دو طو دانتيغي اللي كتأسيستي عليه البوليتيك دو ريغور، غادي الناس غادي يوليو موان دو كريدي ياخدو كريديات قلال، وبالنسبة لي زونتربريز موان دانفيستيسمون و موان دو برودكسيون. وبالتالي إلا منتجناش كتر غتكون ليكونومي مونيتير مغاديش تزاد، اون ستاغناسيون يا اما تكون فيكس ولا تنقص، وبالتالي غادي يختارنا شرط من شروط من لي زوبجيكتيف فينا اللي بغينا نحققوهم. دونك هذا ريسك. الريسك الثاني هو الريسك دو شوماج، يعني اون اوغمونطاسيون دو طو دانتيغي كيعني بلا موان دو كريدي، وبالنسبه لي زونتربريز موان دانفيستيسمون و موان دو برودكسيون. وبالتالي الا هذيك لونتربريز ما دارش دي زانفيستيسمون وما برودوا ما نجاش كتر، فبالتالي ما غاديش تكري دومبلوا وغنطيحو في مشكل تاع الشوماج. هذا ليميت الثانيه. اما بالنسبه لا ليميت troisième، ليميت الثالثه والاخيره، اللي هي اون ليميت تاع ليغاليتي. ما كتكونش واحد ليغاليتي ما بين لا بوليتيك دو ريغور و البوليتيك دو رولانس. يعني لا بوليتيك دو ريغور كتحاول كيكون واحد التضارب بيناتهم، وحده كتزيد لو طو دانتيغي الاخرى كتنقص، الاخرى كتكومباتري الشوماج كطيح الانفلاسيون، والعكس بالنسبه للاخرى. يعني ما كتكونش واحد ليغاليتي بيناتهم، شي تيطلع وشي تيهبط، ريسك دو انكومباتيبيليتي. وكذلك l'augmentation du taux d'intérêt تي augmenté معاه لو طو دو شونج. وحنا شفنا من قبل بلا الا طو دو شونج كتير طلع تنوليو امبورطيو كتر من اكسبورطيو، وهذا كيسبب لينا اون ديفيسيت او نيفو دو لا بالونس كوميرسيال. هادو هما لي ريسك بالنسبه للبوليتيك دو ريغور. دونك هذا كان كل ما يخص موديول ليكونومي مونيتير اي فينانسيير.
إلا استفدتي على الأقل ولو معلومة وحدة متنساش تابونا كتشجيع لينا وعلى المجهودات اللي كنديرو معاكم. منساش دير لايك إلا عجبك الفيديو، بارطاجي مع صحابك اللي محتاجين لهاد المعلومات. إن شاء الله بالتوفيق وبالفاليداسيون للجميع. دمتم في رعاية الله. كنتمنى أنا شرحت يكون مفيد، تكونوا استفدتوا على الأقل. دمتم في رعاية الله وسلامة.